علم؟ هذا ليس مناما، والله أعلم. طبعا نظن نحن ولا نجزم. زين. أيضا رسالة تقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله يا شيخ، انصحني كيف أجعل حياتي سعيدة أكثر وأكون بارة بأبي وزوجتي. ذياب. والله شوف، السعادة في الدنيا لا سعادة علم، إنما يوجد فيها طيب النفس. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. يوجد في الدنيا طيب النفس. السعادة في الآخرة، سعدوا فأما الذين سعدوا علم، فهذه في الآخرة. لكن الدنيا يجب أن يعتريك الهم، الحزن، النكد، الضيق، معاداة، الأعداء. فيجب أن تتعثر في الدنيا، فلا أحد يسلم من الدنيا. الدنيا عدو لك، الدنيا هي عدو لك، ومع هذا أمرك الله بعمارتها ولا تفسد في الأرض بعد إصلاحها. فأنت إذا أردت السعادة أقول لك السعادة لا تدرك في الدنيا، فهو سراب، لكنك تستطيع أن تحيا طيب النفس بما قدر الله لك. منا الآن من يسمعني الغني والفقير، المريض والصحيح، هكذا الدنيا لا تعطي كل أحد ما يريد ولا ما يتمنى. قال تعالى أم للإنسان ما تمنى. فليس كل شيء تطلبه في الدنيا. الله عز وجل شانه جعل مقادير. الله عز وجل شانه جعل مقادير للخلق، ومن هذه المقادير أن يبقى يسعى حتى يموت ولا يدرك كل ما يتمنى. أم للإنسان ما تمنى، ما تدرك كل شيء. لهذا الرضا هي القناعة. أعظم شيء تستطيع أن تناله أنت أن تقتنع وترضى بما أتاك الله عز وجل شانه. فإن لم ترضى لو أتاك الدنيا ستطمع بالقمر والشمس. فلهذا طب نفسا. أما رضا الأب، إياك أن تجعل في نفس أبيك شيئا، كن له كخادم. الآن أنت كل منا عنده خادمة، مجرد أن تطلب شيء لا تقول لك لا، لأن هذه وظيفتها. إذا أردت ماء طعاما وظيفتها أن تلبي طلبات المنزل، وأنت لابد لك أن تكن كالخادم لأبيك تلبي الطلبات. يعني بمعنى آخر لا تقنط أبدا، أبدا. هذه مسألة. المسألة الثانية، إياك ثم إياك أن تضجر من أبيك، تقول لا أريد، لا أفعل. لا، ربما يطلب الوالد منك شيئا أنت لا تستطيع إدراك هذا الشيء، لكن ربما بنيتك أن تتمنى أن تدرك هذا الشيء يرزقك الله سبحانه وتعالى. قال تعالى ربكم أعلم بما في نفوسكم. قالها بعد البر، بعد آيات البر، وقضى ربك لا تعبدوا إلا إياه بالوالدين إحسانا. ماذا ختمها؟ ربكم أعلم بما في نفوسكم. لماذا؟ لأنه أنت لن تستطيع أن تعطي كل البر لأبيك وكل ما يتمنى، لكن الله عز وجل يعلم ما في نفسك. فإذا كان نفسك في نفسك أن تلبي جميع طلبات الوالد وأن تحسن إليه رغم عقوق الأب لك، ربما الله عز وجل يقول ترى أنا أعلم ما في نفسك، أعلم. فعلى هذه النية يفتح الله عليك فتوح العارفين، على هذه النية. فأنت انوي الخير تبقى بخير، أنت انوي الخير دائما ستبقى بخير دائما. النية الله عز وجل يمنحك الأجر عليها، فقط نية. النية يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم، وهي نية. فكيف في العزيمة إذا تحولت من نية إلى عزيمة إلى فعل؟ فلهذا بر بأبيك ما استطعت، ولا تقدم أحد على الوالد أبدا. فالوالد شاب شعره من أجل أن يقوى ظهرك أنت، انحنى ظهره من أجل أن يقوى عودك أنت. الوالد كان يكدح صباحا ومساء من الفجر حتى الليل من أجل أنت أن لا تحتاج أحد، من أجل أن تكمل التعليم وتتعلم، من أجل أن تلبس أفضل اللباس وتأخذ ما تحتاج وما تتمنى سواء في مدرستك أو في جامعتك، لا يبخل عليك بشيء. فالآن لما كبر سنه الله عز وجل قال رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يرجع الوالد كالطفل الصغير، ربما تصرفات، ربما أنت الآن شاب يافع ترى أن تصرفات الوالد كالطفل الصغير، يعلق على كل شيء، لا يعجبه شيء، ربما يرفع الصوت عليك، لا يبالي أمام الناس، لا بمنصبك ولا بهيبتك ولا بشيء. هذا تصرفات الصغير. فالله عز وجل ذكرك كيف وأنت صغير
أنت وأنت صغير كنت تلح على الوالد في السوق: أريد كذا، وربما تبكي ولا تبالي بإحراجك لأبيك. ربما كان الوالد يريد أن يطعمك الطعام وأنت ترفض، ربما تبصق الطعام. كذلك الوالد لما يكبر سنه يرجع كما أنت كنت. فالله عز وجل ذكرك بأسلوب لطيف، قال: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. فالأب يحتاج لما يكبر سنه إلى الرحمة في كل أمرك، في مصروفك، حتى في الكلام. لا توجه الأوامر للوالد، إياك أن تعطي أوامر للوالد، بل تلطف بالعبارة. وإن أردت إيصال الرسالة فاجعل هذه الرسالة مبطنة لأبيك، لأنك أنت لما يكبر الوالد تزداد حساسيته في الكلام الجارح، يشعر أنه أصبح عالة عليك. يشعر الوالد أنه أصبح عالة عليك بعدما كنت أعطي وأنفق، بعدما كانت لي هيبتي في المنزل، بعدما كنت أصنع وأصنع. فلما يكبر ابني يوجه لي أوامر، فيصبح الآن الأب بعدما جلس في منزله لا يقوى على الحركة، وربما لولا عصاه لما قام. فلما يصبح الوالد بهذا السن يحتاج منك، بعدما يشعر أنه أصبح عال عليك، يحتاج منك أن لا تشعره بشيء، كأنه ما زال في شبابه يافعة، كأنه ما زال في شبابه يافعة. أمنية أي أب في العالم أن يرى ابنه يحتل أفضل المناصب وأفضل السمعة ويحتل أفضل شيء في حياته، هذا الذي يريده الأب. لكن في المقابل يحتاج من أن يعظم أباه أمام الناس، لا يستحي منه. بعض الناس يستحي من أبيه، لا يجالسه ولا يخالطه ولا يذهب به مع أينما يحل ويرتحل، لا، يستحي من أبيه. الدنيا دوارة، وتلك الأيام نداولها بين الناس، فالأصل اليقظة حتى تلقى الله عز وجل وهو عنك راض. لهذا من علامة رضا الله رضا الأب، رضا الله في رضا الوالد، رضا الوالد من رضا الرب. فعلامة رضا الرب سبحانه وتعالى أن يرضى عنك الوالد، أن يرضى عنك إيه؟ الوالد. لهذا نصيحة لكل إنسان، ما دام الوالد حي فقبل رأسه واسعى لإرضائه، واجعله دائما بجوارك، واشعره أنه ما زال شريكا معك في رأيه، في نصحه، في حكمته، ولا تقم بإقصائه. لأن من أشراط الساعة أن يدني الرجل أصحابه ويبعد أباه وأمه، هذه من أشراط الساعة، فإياك أن تكن شرطا من أشراط الساعة، إياك. الوالد يحتاج منك بسمة والكلمة الطيبة وسعة الصدر والتحمل. التحمل، كم من أب حينما يكبر سنه ويفقد إدراكه يلقى في هامش المنزل على قارعة الطريق، ربما يلقى حتى لا يصبح له وزن ولا يكترث به ابن ولا بنت، كأنه ما صنع فيهم خيرا قط، كأنه ما صنع لهم خيرا قط. فقمة العقوق أني في أمس الحاجة إليك وأنت تستغني عني. ما هو البر؟ البر ليس وهو في قوته أن تخشاه، ليس البر والوالد في القوة، في قوة أن تخشاه وتقل له سمعا وطاعة. البر إذا ضعف الوالد، إذا أصبح الوالد يحتاج منك المال، يحتاج منك الرعاية، يحتاج منك أن تزيل الأذى عنه، هنا يكمن البر. هذا هو البر. البر في القوة، الكل يأتي بالبر بالقوة إذا كان الوالد قوية، لكن إذا ضعف الوالد الكل يقوم بضرب كفيه، لا يريد سمعا ولا طاعة، ويلقي أباه من هنا وهناك، وكل ابن يعتذر عن استقبال أبيه. أي زمن هذا! لهذا كم من أب الآن يسمع أن يتوفاه الله وهو في قوته حتى لا يذل من أبنائه، حتى لا يذل من أبنائه. فحري بنا أن نقدم الأب والأم حتى على أنفسنا. والحياة مهما صنعت من خير لأبيك، رب العباد بفضله وقوته سيجعل الخير بين يديك. علم؟ نعم، والله أعلم.